عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم لحظات قرآنية. وهذه الحلقة رقم 798 وعنوانها أغراض الحج الصوفي. حين يسيطر دين أرضي على مجتمع فإنه يجعل الحياة الاجتماعية في هذا المجتمع تابعة لهذا الدين، يؤثر فيها تأثيرا مباشرا. التصوف حين سيطر على المجتمعات في العصور الوسطى في العصر المملوكي يعني في مصر وفي غيرها، أصبحت الحياة الاجتماعية تابعة للتصوف ومؤتمرة بأوامره. احنا هناخد بس أمثلة سريعة كده. يعني احنا ذكرنا قبل كده ابن الحاج العبدري في كتابه المدخل الذي كان فقها وعظيا يعظ فيه الناس ويذكر العادات اللي موجودة وينتقدها. فهو ذكر بقى خروج النساء من بيوتهن منقبات لزيارة القرافة اللي هي المقابر المقدسة والمبيت فيها. ويمكن لغاية عصر قريب كان المبيت في القرافة عادة قاهرية، وذكرها أحمد أمين في كتابه العادات والتقاليد، يعني قاموس العادات والتقاليد والتعابير المصري. ابن الحاج انتقد بقى كثيرا مما يحدث من انحلال خلقي إلى آخره، لكن هو الأساس كله أن أولئك النساء يذهبن، وطبعا من الرجال أيضا، لأنه حيث يخرج الرجال توجد النساء، للتبرك بالقبور المقدسة في القرافة. والرحالة الذين زاروا مصر ابن بطوطة، ابن ظهيرة، دول كانوا من المغرب، وفي واحد تاني اسمه العلوي له برضو مخطوطة. الكتب التانية نشرت، يعني رحلة ابن بطوطة ورحلة ابن ظهيرة، وأما الكتاب اللي هو رحلة العلوي لا يزال مخطوطا. وكلهم بقى تحدثوا عن الذهاب إلى القرافة ورؤية ما يحدث المصريين هناك. وكان واضح جدا أن يعني الذهاب إلى القرافة بالنسبة للواردين لمصر يعتبر سياحة دينية. ومن أجل هذا قلنا ان هناك كان بقى ناس متخصصون، يعني في اللي هم شيوخ الزياره، اللي هم بياخدوا الناس وبيعرفوهم القبر ده كذا والقبر ده كذا والقبر ده كذا. يعني فكره سريعه يمكن تعرضنا لبعضها قبل ذلك، لكن ننوه بها هنا للتذكير. فموضوعنا اغراض الحج الصوفي مرتبط بهذه المقدمه، بمعنى ان هناك بقى ناس يذهبون للحج الصوفي للتداوي، يعني مش بس مجرد ان هو يستغيث بالولي الصوفي المدفون ويطلب ان يشفيه او ان يشفي جموزته او يشفي زوجته، لكن لا، ده كان في حاجات تانية. ان في الضريح الفلاني متخصص في الحاجة الفلانية، زي ما في عيادات مثلا عيادات امراض نساء وعيادات امراض عيون وعيادات امراض جلدية وتناسلية، هي برضو كان في اضرحة متخصصة في هذا. ف يقول لك السخاوي ذكر في كتابه تحفة الأحباب كثيرا من الأمثلة. نقول المسجد الرعيني قال عنه من المساجد الشريفة المقصودة بالدعاء وبه بئر يستشفى بمائها، يعني مش بئر، ده أحسن من بئر زمزم يعني. وكان مستفيضا عند المصريين أن من أصابته الحمى فيأخذه من هذا البئر ويغتسل به فتذهب عنه الحمى. يعني احنا بقى عندنا واحد بقى فيه في ضريعه بئر فيه شفاء للناس، واللي يكون عنده اي حاجه يروح ويشرب او يغتسل يبقى مية مية. طبعا مش يوم بقى الماء ده اذا كان ملوث او غير ملوث، طبعا اكيد ملوث لان الناس كلها بتنزل فيه او لكن المشكله بقى لما يكون تداوي العيون عند قبر مقدس. ففي واحد بقى اسمه علي بن صالح الكحال، والكحال هي لقب لمن يتخصص في طب العيون في هذا الوقت، يعني اللي هو بيكحل العين. فعملوا واحد قبر
وسموه علي بن صالح الكحال عشان يكون القبر بتاعه عيادة متخصصة في العيون، في الرمد مثلا. فقد قيل من كرامته أن من أصابه رمد وجاء إلى قبره وقرأ شيئا من القرآن الكريم ثم قال بسم الله الرحمن الرحيم ويحسن ظنه، يعني يكون عنده إيمان بأن الشيخ ده هيشفيه أو المدفون ده هيشفيه. لاحظ بقى حكاية الإيحاء هنا يعني. ويحسن ظنه ويمسح على عينيه من تراب القبر فإنه ينفعه ذلك. يا نهار مش فايد، يعني يجيب من تراب القبر ويعمل عينيه. يقول لك وقد جربه جماعة ووجدوا عليه الشفاء. يعني الناس عملوا كده ومش عميوا كويس قوي. ده اتز جود نيوز يعني. وقال السخاوي عن قبر ذنون المصري. ذنون المصري ده راجل من رواد التصوف، اللي احنا بنسميه رواد التصوف المصري، اللي هو مختلف شويه عن التصوف العادي في العراق وغيره. لكن هو كان رائدا من رواد التصوف، وهو يعني انا كتبت عنه بحث مره بعنوان ذنون المصري نبي التصوف الفرعوني، لانه استعاد المظاهر الفرعونيه ودخلها في التصوف بتاعه. وعملوا له قبر، عملوا له قبر هناك في القرافه في مصر. ايه يعني علاقته؟ هو جاي اصلا من الصعيد من اخميم، ايه علاقته بمصر؟ لكن هو اهم شيء الاسم بتاعه مشهور، فعمل له قبر يا جدع، عملوا له قبر يا جدع. وعملوا بقى يقول لك ان التراب بتاعه قال لك عنه ايه: ما اخذ احد من تراب مقبره ذنون قدر درهم او اكثر وسأل الله حاجته هو معه إذا كان مريضا وعلقه وسأله تعالى الشفاء إلا قضيت حاجته وشفي بإذن الله وقد جرب ذلك جماعة. يعني هو في كل شوية يجيب لك الوصفة الهائلة دي، وبعدين ان انت تاخده ويكون عندك ايمان بانه هينفعك، وبعدين يقول لك وقد جرب ذلك جماعة، يعني الناس جربوا ذلك وشفيوا. في بقى مش بس بقى ان هم عميوا، يعني عموا الناس بتراب المقابر عملوها يعني دواء، لا ده كان في حاجات تانية اللي هي إذلال الناس. إذلال الناس يعني إيه؟ الحمار لا مؤاخذة يعني يتمرغ بالتراب، يعني يروح جاي كده ويتمرغ بالتراب، وده طريقته في الطهارة يعني. هم عملوا بعض يعني دعوا الناس إلى التمرغ أمام قبر فلان، ده إذلال. يقول السخاوي عن مشهدان في القرافة: ومن الناس من يأتي إلى هذين القبرين ويتمرغ بخده ويقصد الشفاء. يعني هنا بقى مش مجرد سجود، لا ده هو يحط خده وجهه على تراب الضريح ويتمرغ، يعني يتمرغ بجسده، بس اهم شيء ان خده وشه يكون في التراب، وبكده بقى يشفى. وده طبعا كتاب صوفي اللي هو تحفة الأحباب بتاع السخاوي، لكن المصادر التاريخية اللي هي محايدة واللي بتذكر ما يحدث ذكرت هذا أيضا. يعني الجماعة اللي هم الصوفية اللي كانوا بيكتبوا في الدعاية للقبور المقدسة، المصادر التاريخية بتذكر هذا أيضا بدون قصد أنها يعني تعمل دعاية وبتاع. فالمؤرخ المملوكي المصري أبو المحاسن المتغري بردي في ليه كتاب كبير قوي اسمه المنهل الصافي، يذكر ان قبر الامير المملوك التمان تمري المتوفى سنه 764 كان يزار، يعني يحج اليه ويتبركون بتراب القبر، ويقول ويؤخذ من ترابه للتبرك، يعني ياخدوا شويه تراب من القبر بتاعه ويتبركوا بيه. طبعا عشان بقى ياخدوا التراب ويحطوه على الوش وعلى العين لازم بقى بكل احترام، لان طبعا ده تراب مبروك. فده الحد لحكاية التداوي. وكان أذيع ان النبي جه لولية واحدة ست وكانت عندها عينها فيها رمد، قال لها يا ام فلانة روحي
إلى تربة الأولياء اللي موجودة في المقطم، وخدي منها وحط في عينيكي. فالست سمعت الكلام، طبعا أذاعت هذا الكلام، يمكن كمان ما حصلش، لكن هي بقى فالنسوان كلهم راحوا الترب الأولياء اللي موجودة في المقطم في المنطقة الجبلية جنب القاهرة، ياخدوا من التراب ويحطوا في عينيهم. ما نعرفش بقى مين منهم عمي او مين منهم المهم. فده الحج للتداوي. في بعد كده الحج لقضاء الدين، واحد عن مديون فيروح بقى ويستغيث بصاحب القبر ويقول له يعني انا مديون وعليا كذا والحقني، فيجي صاحب القبر بقى بالكرامات بتاعته ويبعت له فلوس، يصحى يلاقي نفسه معاه فلوس. فابن الزيات في كتابه الكواكب السائرة يقول في ضريح الدوريني أحد الكبار المشايخ في الطريقة الرفاعية، يقول أنه مشهور، القبر بتاعه أنه مشهور بإجابة الدعاء في قضاء الدين. وبرضه السخاوي في التبر المسبوق في تحفة الأحباب يقول عرفت هذه البقعة بإجابة الدعاء، وأن من عليه دين إذا قال اللهم بما بينك وبين صاحب هذا القبر عبدك أرديني إلا ما وفيت ديني. وبعدين إذا قال كده يقول لك لابد أن يستجاب له. يخرب بيتك. يعني هم بيعملوا وثيقة بين ربنا، يعني علاقة وثيقة بين ربنا سبحانه وتعالى وبين الدوريني، ويراهنون على متانة هذه الصلة والوثيقة ويقصبون بها على الله جل وعلا. استغفر الله العظيم. وفي أساطير كثيرة في هذا الشأن. يعني في بعد كده الحج للضريح توسلا للحج إلى مكة. يعني يروح الحج للضريح على أساس أنه هو يبقى كفاية كده بلاش يحج لمكة، أو يعني يستغاث به لأن تجيله فلوس ويروح الحج إلى مكة. ف ابن زياد قال عن شيخ صوفي اسمه الإمام العالم العلامة ابن غزال الحضرمي، هذا العلامة بيقول إيه في تشريع جديد افتراه: من أراد الحج إلى بيت الله الحرام فليغتسل في آخر 4 في الشهر، أي شهر كان بعد صلاة الفجر، ويلبس ثوبا ويتطيب بطيب إن كان عنده، ثم يأتي إلى قبر الشيخ أبي الحسن الديناوري ويصلي عنده 4 ركعات، تقرأ في الأولى بفاتحة الكتاب وآية الكرسي والسلام بفاتحة الكتاب وإن أنزلناه ليلة القدر، وفي الثالثة بفاتحة الكتاب وألهاكم التكاثر، وفي الرابعة بفاتحة الكتاب وسورة الإخلاص، ثم يسلم ويقول: يا فرد لا يزدوج، يا ملك الأشباح والمهج، يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا مبدع معيد، يا مغيث أغثني، يا مغيث أغثني، وأشير بصباحي إلى القبر. يعني كان ده كله بوجهه للقبر مش بالله ربنا. ويكون ذلك قبل طلوع الشمس، ويقول: اللهم اجعل صواب هذا الصلاة الشيخ أبو الحسن الديناوري صاحب هذا القبر. ثم تنزع ثيابك وتجعل في وسطك سروالا وتتمرغ على القبر زي الحمار يعني، وتجعل رجليك خارجة على القبر فإنك تحج في سنتك سودة. بقول لك: وإياك أن تجعله على وجه التجربة فإنك لا تنتفع به. اوعى تعمل كده إن أنت بتجرب، لا، أنت تعمل كده وأنت معتقد إن الكلام ده صح. يعني إذا قبل ما يحج للكعبة حرص الصوفية ان هو لازم يقع في الشرك ويذهب بهذه الهيئة حاجا الى قبر الشيخ الديناوري ويعمل في نفسه الاعمال الفظيعة دي التي لا توافق عليها مواثيق الامم المتحدة. في قبر فاطمة العابدة وابن الزيات بيقول عنه: من أراد الحج يطوف حول قبرها 7 وينوي ذلك تسهيل الحج فإنه يحج في سنته. والسخاوي يقول عن قبور أخرى ومن خصائص زيارتها أنه من زارهم 7 ثبوت عن نية الحج أو قضاء الدين أو حاجة قضى الله حاجته، وقد جرب الناس فوجدوه كذلك إلى آخره. فينبغي لمن عزم على زيارتهم أن يخلص نيته. يعني هذه فكرة سريعة عن أغراض الحج الصوفي. أهلا وسهلا بكم أحبتي برنامجكم لحظات قرآنية وفي قناة أهل القرآن وفي موقع أهل القرآن. لا تنسوا المشاركة بالشير ولايك، وعليكم السلام.